سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانين؟ كي دايرين مع الصحه؟ كلشي لاباس عليكم؟ كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير. نبداو بصلاة نبينا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اليوم نهار جديد، فيديو جديد. ياك نتوما هانين ناشطين؟ كي درتو مع الصيام؟ واش قضيتو عليه ولا قضى عليكم؟ ايوا الحمد لله. المهم كيقضي عليا. ايوا الحمد لله، كلشي زين الحمد لله. اليوم بغيت نشارك معكم الخميره البلديه. بزاف الناس ما كيعرفوش الخميره البلدية وما كيعرفوش الطريقة وما كيعرفوش بزاف د الحوايج. المهم انا غادا نوريكم الطريقة وندويو شويه. صراحة الخميره البلدية زوينة بزاف، راه ملي حليت عينيا وامي كانت كديرها في العجينة ملي كتبغي تعجن، كانت دير الخبز، كانت كديرها في الخبز وبزاف. ومني كنا صغار ما كناش نبغيو الخميره البلديه، حيت علاش؟ حيت الخبز كان يجي حامض، وهي الخميره البلدية كتجي حامضه، ولكن راه صحية بزاف، احسن من الخميرات الاخرين، لا هذيك المعجونه ولا الاخرى. هي زوينة بزاف وكدير في الحريره البنات، كتجي زوينة وكتجي حامضه. بالنسبة للناس اللي كيديروا الحريره كيديروا لها، كاين اللي كيدير ليها الحامض، كاين اللي كيدير ليها الخل باش تجي حويمضه، وهي اصلا ديري فيها الخميره البلدية كتجي حامضه بوحدها وتجي زوينه. وصراحة كنديرها كتجي على الزينات. صراحة كنديرها غير هي، ولكن كنديرها بالقمح، ما كنديرهاش بال force ولا بالفينو ولا هذا ولا، المهم غير بالقمح. ها انتم البنات انا غنحلها. المهم انا مديره في هاد السوبيره ديال الميكا، حتى علاش؟ باش ما تهرش، حيت ملي كنبغي نعجن وداكشي البابا كنجبدها باش حيت كانت الدجاج كتهرس. المهم انا غنوريكم كل وحده وفاش تبغي ديرها. المهم انا كنديرها في هادي. هانتوما البنات شوا، هانتوما الغلاقه ديالها شتيها كطلع، هانتوما كتولي، هانتوما شوا البنات، هانتوما شوفوا هنا، هانتوما نجيب لكم معلقه. إيه بسم الله. هانتوما البنات شوفوا، هانتوما شوفوا شحال طالعه، هانتوما ها شحال طالعه، شوف والريحه ديالها ما نقولش لكم. شو ها انتم البنات شتي، انا كنديرها خاطره، ما كنبغيش نديرها مرخوفه، وكل وحده وكيفاش. المهم انا هادي كنديرها خاطره. المهم غنبداو غنوريكم هنا. غادي نجيب قرعه ها هي ديال الدجاج. المهم ديروا نتوما اللي بغيتو، انا بغا ندير لكم على هادي باش نوريكم. امال انا راه كندير غير في هادي بارك عليا باش ما تهرس ليا ما والو، حيت غير واحد كيكون الزربان ولا شي حاجة كتهرس لي ديال الدجاج. فهمتوا البنات؟ المهم هي قرعه. غادا نجيب هنا القمح. شو هانتوما البنات راه بالنخاله ديالو داك الرقيق، ماشي النخاله الغليظة، هذيك الرقيقة. هانتوما شو كيبان ها بنخالته. وهنا عندنا التمر، انا غادي نديرها بالتمر شوها. وعندنا الماء. المهم انا دايرة الماء هنا، الماء دافي، ما يكونش الماء ثاني يكون سخون بزاف، حيت الا كان الماء سخون بزاف راه كيحرق الخميره، ما كتبقاش تطلع لك نهائيا، كيحرقها ما كتبقاش. المهم خاص يكون دافي، ما سخون ما بارد، يكون دافي بحال كيما كتعجني. سمعوا ميكات كتموت. سمعتوا البنات؟ ما كتبقاش كما قالت امي كتموت. المهم نبداو على بركة الله. المهم غندير هنا، غادي نكب غير بيدي، يا بسم الله. المهم انا درت لكم في هذه القرعة وانتم ديروا ليه فيما بغيتو. حيت دابا انا غنديرها في هادي وغنخليها تطلع. صافي وغادا ندير التمر، غندير التمر غادا نخليه بحال هكاك. المهم تكونوا تمسحيه بحال هكا ها بيديك ولا بشي سبيته ولا بسميتو، كتحطيه هنا بسم الله. المهم انا درت 3. صافي غنزيد هذا القمح، حيت هي راه كطلع. صافي. ندير المية. بسم الله. غادي نجيب هاد المعلقة هادي، نجيبو معلقه ناشفة. هانتوما البنات غنزيد شوية الماء وهادي غادا تطلع. انا مبغيتش نديرها مرخوفه. دابا قلت انا غادا نعجن، وعلاش ما غنوريهاش ليكم وتوليو نتوما ديروها. ندير شوية هنا ونديرها في الحريره. دابا الناس بزاف ولاو كيديروها في كيكة، كيديروها في البطبوط، ولاو الناس كيستعملوها. كاين اللي ما عارفش كاع الخميره البلدية كيفاش كيدير ليها، ولا ما عارفاش كاع الخميره البلدية كاينه ولا ما كايناش. دايرة من جدود جدودنا. هي كموي. نتوما البنات صافي. وغادا نسد عليها القرعة وغادا نحطها في واحد البلاصة ونخليها شوية. دابا فيها النص، نتوما غادا نخليها. المهم من هنا الا كان الصهد بزاف راه دغيا طلع، الا كان الحال بارد من هنا تنغدا وطلع. المهم ملي طلع انا معاكم وانا نوريكم. المهم والبنات اللي بحال اللي دابا ملي كتصايبها كاين اللي كتخسر ليها، كيديروها الناس بزاف كيكونوا غالطين، كيديروها في الثلاجة. هي راه ما كتبغيش الثلاجة، الا درتيها في الثلاجة في البلاصة كتموت، ما كتبقاش تطلع لك وما كتبقاش المهم ما كتبقاش زوينة، المهم ما كتبقاش مزيانه صافي كتموت. من الاحسن ديريها تحت ال potager ولا تحت الطابله ولا في البلاكار، ولا تحطيها في كاع في داك الطارو ديال الدقيق. انا ما كنحطهاش كاع في الطارو ديال الدقيق، كنحطها تحت الطابله. هانتوما البنات كنخليها تحت الطابله وكنخليها. ملي كنبغي نعجن كناخذ منها. هانتوما البنات حنا رجعنا. المهم حيت انا خليتها ليلة كاملة وخمرات. ها هي البنات، يقول كان الحال سخون راه دغيا طلع. المهم حيت الحال بارد واخا هكاك. المهم هذا هانتوما البنات الشوهق، هانتوما شوفوا هنا الشوهق دارت دوك الفقاعات ولا ما شي يقولوا ليها. هانتوما البنات الشوهق، هانتوما المهم غادي نحلوها البنات. يا بسم الله. هانتوما البنات سمعتوا، هانتوما البنات شو عرفتي الريحة ديالها. مسكين ما كيبغيش الريحة خميره حامضه. هانتوما البنات راه طلقت واحد شوية الماء. الشوها غادي نجيب معلقه. هانتوما البنات، هانتوما هانشو، هانتوما شو هانتوما شو ها الخميريات شو شو كدير. شو البنات وصافي البنات صافي دابا هي صافي وجدات. صافي كتاخدي منها، بغيتي تعجني كتاخدي منها، بغيتي ديريها في الحريره تاخدي منها، بغيتي ديري منها قلت لكم اللي كاين اللي كيديرها في البطبوط، كاين اللي كيديرها في ديك سميتها. المهم في كيكة الناس بزاف ولاو كيستعملوا هاد الخميره البلدي، ولاو كيستعملوها بزاف. وصافي كتاخدي منها القياس وصافي وكتعاودي تخمريها، كديري فيها شوية الدقيق ولا القمح ولا المهم باش تخمريها تيا، وديريها ميها دافيه. ما يبداوش عليا خاصكم صافي قضى عليها رمضان الصوت ما كاينش، راه السخفانه. المهم الحمد لله. وقلت لكم البنات المهم ميها دافيه، ماشي ديروها ماء سخون تحرقوها ولا تقتلوها ولا شي يقول. وصافي وانتم البنات صافي هادشي اللي كاين البنات. وما تنساوش partage وتدعموني. واختي يا اختي يا اختي ما تنسايش ديري j'aime وهاد العواشر هادي. وانتم البنات الشوا هانتوما انا مديره الفقاعات الشوا صافي. والبنات كتحيدوا ليها حق دوك التمرات اللي لتحت صافي كيتحيدوا ما كيبقاوش. شوف تقطعوا، مابقاوش كيبانوا. المهم التمرات راه باقيين هنا، دابا نحيدهم. صافي كتحيديهم صافي وكتخمري بها وداكشي، صافي كتولي مزيانه هي هذيك وفيها الريحه. راه كتشمي ملي كتحليها راه كتشمي الريحة ديالها، صافي راه تعرفي الخميره صافي راه طلعات. ملي ما كتبان لك لا فيها لا ريحه لا والو، عرفي راه المهم راه طلعات. هذه راه كنت مديره فيها انا غير النص، كنت مديرها حد هنا حد هنا وراه طلعات البنات. شو ها نتوما قرعه راه عمرت. هادشي اللي كاين البنات، وبسلامه عليكم وتهلاو في ريوسكم. عليكم.